بس عايزك تسمعش كلام اي حد ما خدش التجربه، وكلام واحد بيتكلم مثلا ان هو عايش هنا في روسيا، او كلام حد اللي هو ما كانش طالب واتحطش في السيتواسيون دي بالحاله دي، ما يعرفش يحكم. فاهم؟ فانا طالب زيك. موضوع الشغل ده يعني هنتكلم فيه وهقول لك هل ينفع ولا ما ينفعش فعلا. فاهم؟ فيلا بينا نتكلم في الموضوع ده، لكن قبل ما نبدا ما تنساش تشترك في القناه وتدوس لايك للفيديو. يلا بينا، خلينا نخش في الموضوع على طول. اكلمك كلمتين جد. انت جاي تدرس ايه؟ اول حاجه دارس تحضيري، عندك وقت تشتغل كل يوم حتى لو عايز، تشتغل 12 ساعه حتى لو عايز، دي مفيهاش مشكله. وانت معكش لغه هتلاقي شغل بتاع الديستاف كان اتكلمنا عليه، شغل اللي هو تعامل التوصيل اتكلمنا عليه، وممكن تشتغله ومن غير اللغه، مش محتاجها في الاول بس عشان تسجل نفسك والدنيا دي، وبعد كده انت مش محتاج اللغه في اي حاجه، شويه حاجات بسيطه بس. فاهم؟ دي ممكن تشتغلها عادي، ما عندكش مشكله. عندك وقت وعندك ما عندكش لغه كمان، وتعمل فلوس كويس. دخلت الطب، دخلت هندسه، دخلت حقوق، دخلت تربيه، على حسب الكليه بقى هي هتحدد بعد كده انت هيكون عندك المقدره. احنا النهارده ليه انا عامل الفيديو ده؟ عشان الوضع اللي احنا فيه، السعر الروبل والجنيه اللي احنا فيه وصلنا فيه حالا، اسعار الجامعات اللي تتضاعفت بالنسبه لنا. كل الناس دلوقتي يا اما بتدور انها تنزل مصر، يا اما يروحوا جاي دوله تانية، يا اما يشوفوا شغل اضرب فودكا جنب الشغل جنب الدراسه. هل ده موجود يعني؟ يعني الكليه بتاعتك هي اللي تحدد الموضوع ده، هل تقدر تشتغل جنبها ولا مش تقدر تشتغل. بس خلينا اغلبيتنا جاي هنا يدرس يا اما هندسه يا اما طب، فالاغلب في الكليات دي ان هي ما بيكونش عندك وقت. تعالى اقول لك على تقسيمه اليوم، بعد كده انت احكم بنفسك هل في امكانيه انك تعمل كده ولا لا. مثلا انت بتصحى من الساعه 7 7 ونص، ليه؟ تقول لي ليه؟ اقول لك لانك مش ساكن جنب الجامعه، او دي الاغلب، يعني في سكنات جنب الجامعه موجوده عادي، بس الاغلب احنا ما بنكونش ساكنين جنب الجامعه. فانت بتطلع تصحى بدري عشان يا دوبك تجهز نفسك، لو كلت حاجه بسيطه ولا حاجه عشان تبدا تروح المحاضره بتاعتك من الصبح، عشان لو رحت متاخر الدكتور ما يدخلكش المحاضره. بتصحى من الساعه 7 ونص، قول يا سيدي 7 ونص مش 7، لحد من الساعه 7 ونص بتجهز نفسك عشان تروح الجامعه. رحت الجامعه، المتوسط انك تخلص الجامعه الساعه 4، المتاخر بيبقى الساعه 6، البدري بيبقى الساعه 2. فانا هشتغل على المتوسط معاك، المتوسط بتخلص الساعه 4 المحاضرات كلها، يبقى في فواصل ل 10 دقايق ربع ساعه بين كل محاضره والتاني، ده موجود. يبقى انت خلصت اليوم بتاع المحاضره اللي هو الساعه 4، عايز تروح البيت تاكل حاجه، تعمل اكل ولا بتاع، روحت البيت دي تاخد لك فيها نص ساعه ولا حاجه لو انت مش ساكن جنب الجامعه برضه. عايز تعمل اكل تاخد لك فيها ساعه، تخش الحمام وتظبط نفسك وتعمل اكلك وكل الحوارات دي تاخد لك ساعه في الموضوع ده. يعني عندك على الساعه 6 تكون ايه، ظبطت الدنيا بتاعتك. الساعه 6 وانت عايز تشتغل. طب الشغل المتاح اللي هو بالساعات ايه بقى؟ اللي هو انت ممكن تشتغل ساعه ساعتين، زي مثلا في برجر كينج بتقف في المطبخ تشتغل معاهم ساعه ساعتين او 3 ساعات، بس لازم يكون معاك لغه روسيه، تشتغل في المطبخ معاهم، تعمل بطاطس ولا بتعمل ده ولا بتعمل برجر ولا بتعمل سندوتش. هو اصلا محتاج وقت عشان تتعلم الموضوع ده، بتاخد وقت قبل ما تتعلم، ومحتاج يكون معاك لغه. افترضنا سيدي انك معاك لغه، افترضنا انك معاك لغه كويسه وبتشتغل هناك في المطبخ، حلو، تشتغل ساعتين بتوعك، الساعه هناك مش عارف بيبقى ايه. فنفترض لو الساعة عندك واقفة 130، تروح تشتغل ساعتين ولا 3. الساعة اشتغل ساعتين تطلع 260 روبل، ما تكفكش في حاجة. هتشتغل 3 ساعات أو خلينا ساعتين، ممكن الناس تقولك تكفيني مش مشكلة. ساعتين عاملين معاك 260 روبل. الكلام ده احنا وصلنا لحد الساعة كام؟ 6، تطلع من البيت بتاعك تروح الشغل، الله أعلم بقى جنب الشغل ولا الشغل جنب البيت ولا بعيد عنك شوية. فاهم؟ فأنت وصلت، رحت الشغل، اشتغلت الساعتين بتوعك، خلصت الساعة 8. يعني في ما بينك تروح الشغل وتيجي من الشغل احسب نص ساعة وقت كمان، يعني 8 ونص تكون في البيت. 8 ونص بقيت في البيت، عايز تتعشى ولا عايز تعمل أي حاجة ولا عايز تذاكر ولا عايز تعمل أي حاجة، وأنت عندك صحيان تاني يوم بكرة الساعة 7 ونص. هتختار بقى تذاكر، يا إما هتروح تعمل لك حاجة خفيفة وتتكل على الله تنام. والمذاكرة بقى، عارف يعني ايه اصلا محاضرات بتاخدها من الصبح لحد الساعه 4، دي كلها عايز ترجعها، انت عايز وقت قد ايه ترجعها، وخصوصا انت بتدرس بلغه اجنبيه مش اللغه العربي، سواء انجليزي او روسي، انا بتكلم عموما لغه اجنبيه محتاج انت تدرس بيها. فاهم؟ تخيل الوقت معاك قد ايه. وانا اقول لك حاجه تانية، ممكن في ايام الاجازه سبت والحد، سبت والحد ممكن تشتغل، لكن في ايام الدراسه اللي هو كل يوم عندك دراسه وجامعه والكلام ده كله صعب. انت اختار، دي حاجه هتختار حاجه على حاجه. فاهم؟ يعني تشتغل وتشتغل نص يوم او تشتغل يوم كامل فهتبيع الدراسه، يا اما هتدرس فهتبيع الشغل، وانت حالتك الماديه مش احسن حاجه، انت الدنيا واقفه معاك ما فيش فلوس، الجامعه بتطلب المصاريف ومصاريفك انت الشخصيه انت اصلا مش عارف تجمعها. هتختار حاجه على حساب حاجه، انت جاي دراسه فانت ربنا معاك، الوضع عام مع الكل، الوضع احنا في حاله طوارئ. فاهم؟
ظروف استثنائيه في الدنيا كلها. الوضع غير مريح، غير مرضي للناس كلها، والناس كلها عايزه تنزل مصر واللي عايز يروح دوله ثانيه. كل الحوارات اللي احنا شايفينها الايام دي. في ناس بقى سلكوا طريق تاني، اللي حصل لهم يعني احنا كلنا في نفس الازمه. في ناس سلكوا طريق تاني، عملوا ايه بقى؟ دخلوا نصبوا على الناس، ويحطوا ارقام وصور تبع الناس ويخشوا ينصبوا ويطلبوا فلوس من ناس تانية. ودول طلاب زيهم زينا، يعني الوضع المادي عام على الكل، فانت تخش تسرقني تفكر معايا اصلا الفلوس بقي معلقه ذهب انا هلاقيها، فاهم؟ فكان الناس مفكرين ان الباقي معاه فلوس. الدنيا كلها على الكل، وحشه على الكل، مش على حد بس. فاهم؟ الاجازه السبت والحد انت عندك اختيار من اختيارين. لو انت لسه في سنه اولى طب، فانا اقول لك ممكن يكون عندك وقت شويه. دخلت في سنه ثانيه وبدات في سنه ثانيه ودخلت في سنه ثالثه ودخلت بالعداد تبع الطب فعلا، فانت الوقت عندك الدنيا اصبحت خطيره، فاهم؟ انت كده بتموت نفسك حرفيا. يعني انت تتخيل طول اسبوع دراسه، ومش كل الجامعات بتدي سبت وحد، بس يوم يا اما السبت يا اما الحد، فاهم؟ بتموت نفسك طول الاسبوع. انت بتذاكر عشان انت عايز تجيب درجات كويسه، عايز تجيب 5، مش عايز تجيب 3، مش عايز تجيب 2، مش عايز تسقط. وتيجي يوم الاجازه بتاعك اللي هو هتريح فيه، مثلا تخرج مع اصحابك بتاع، لا لازم تنزل تشتغل، فاهم؟ لازم تشتغل اللي هو ايه، هتاخد مثلا يوم ما تتنطط تاخد 1500 وبتعرف فلوس حتى، يعني 1500 بقى كفاك الاسبوع، ما كفاكش الاسبوع. فما تاخدش كلام حد بيضحك عليك يقول لك اشتغل حلاق ولا تشتغل كذا ولا تشتغل كذا وجنب الدراسه. ما فيش الكلام ده، محدش يضحك عليك. الكلام ده للناس اللي تحضير والناس اللي في سنه اولى. في ناس حاليا بيشتغلوا جنب الدراسه، بس زي ما قلت لك حاجه هتاثر على حاجه. يعني مثلا بدل ما انت هتركز في الطب وتجيب 5، لا هتجيب 3. بدل ما تاخد الامتياز من الكليه، لو انت جبت طول السنين 5 5 5 في كل المواد، تاخد الكراس دبلوم اللي هو الدبلوم الاحمر وتبقى متميز، هتاخد الصيني زيك زي اي حد. يعني انت ما تميزتش، فاهم؟ فانت تختار. يعني انا عارف الوضع الظروف طارئه على الكل، انا بس مش بحكي لك الواقع، مش عايز اجملها لك، مش عايز اقول لك ان الدنيا هنا جميله وممكن تشتغل وممكن تعمل زي ما الناس بتقول كتير. انا طلعت اتكلمت في الفيديو ده قبل كده على فكره، اللي هو الشغل جنب الدراسه ايه المتاح والكلام ده كله. وهم برضه اللي هم الساعتين والثلاث ساعات والاستفقه، انت اصلا اللي هو شغل عامل التوصيل ده مش مضمون. يعني انت ممكن تشتغل ما تلاقيش شغل، تنزل ما فيش طلبات، الساعتين ضاعوا على الفاضي، ما كسبتش فلوس، وانت بتدفع مواصلات وبتدفع كذا وبتضيع وقت، ما كسبتش حاجه. ف حل الموضوع تبع الفلوس ده انا اقترحت في الفيديو اللي فات. قلت يا جماعه لازم نتواصل مع السفاره، يكون حد موكيل معتمد تحويل الفلوس ده. ما فيش تحويل، الناس بتنصب عليها كتير. انت لازم تحل الموضوع ده. الطلبه كلها عندك جاليه بالهبل هنا، مضرورين كلهم. يا اما يسهلوا التحويل للجامعات المصريه للناس هناك. الوضع اصبح طارئ، والجامعات هنا ما بتفهمش الوضع بتاعك حبيبي، محدش بيقدر الوضع بتاعك. انت هم مش مسؤولين عن الوضع ده، هو عايز فلوس. الراجل الجامعه عايزه فلوس تدفع في الميعاد بتاعهم، ده حقهم، تمام، ما حدش يقدر يتكلم. لكن احنا برضه ظروفنا، فاهم؟ انت لو انت محطوط في النص، مش عارف تختار ايه، مش عارف تعمل ايه. فانا اتمنى ربنا يفك عن الجميع، والله يفك علينا احنا، عشان الوضع اصبح سيء. الشغل اللي انا متاح وقلت لك عليه وشرحته لك، لان ده المتاح. اثر حاجه على حساب حاجه، وانت هدفك الاساسي هنا هو الدراسه. فبس ده فيديو النهارده، نشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم.